ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه النهارده؟ ان شاء الله انا بجيب الكيس الاوكس ده. انا قلت برضه اما اعمله قدامكم اهو يا حبايبي. بجيب الكيس اللي هو 2 كيلو ده. بصراحه نظافته جميله جدا جدا. وبجيب برضه الاكياس دي. تمام. بجيب الكيس ب5 جنيه، وكيس الاوكسي كان ب100، دلوقتي بقوا يبيعوه ب105. ده بصراحة بيخلي الهدوم جميلة ونظيفة جدا. انا بجيبه كده وبقلبه على الكيس ال2 كيلو. لو انت جايبة كيس كيلو يبقى كيس واحد بس. انا جايبة كيسين ب10 جنيه. بيخلي الهدوم جميلة. بتقلبيه بقى في بعضه كده. اهو يا حبايبي، حاجات بسيطة بس بتفرق. حتى برضو بجيب منه ثواني. بجيب برضو منه اللي هو بريكس ده. بجيب منه ده بمسح منه الارضيات في الحمام. خطير جدا بريحة اللافندر. جبت اللي هو بالصنبور ده، ما كانش حلو. انما اللافندر ده، اللافندر كده كده في المسحوق في اي حاجة ريحته خطيرة جدا. وعلى فكرة انا كنت في يوم بغسل السجاد و... والخلطة اللي كنت عاملاها خلصت بتاعت السجاد. فروحت جايبة شوية من دول، اقسم بالله رغوته وفي الريحة روعة. جربوه وقولوا لي ايه رأيكم. قولوا فعلا يا ماما فوفا البتاع اللي هو بتاع المسح ده، البريكس ده جميل جدا. وفي خلطة برضو الغسيل رائع رائع رائع. جربوه وقولوا لي. وبجيبه هنا بقى. ده اللي انا بعبي فيه ايه، المسحوق، عشان ما نهدرش الحاجة يا حبايبي. والحاجة غالية، لازم تحافظوا على الحاجة. اهو يا حبايبي، اهو ما شاء الله. اهو يا حبايبي، وادي بتغطيه بالغطا بتاعه اهو، ويبقى محكوم. وتستخدميه ايه في اي وقت، يعني يبقى معاكي الحاجه ايه. لان انت لما بتستعمليه وتفتحي الكيس وتاخدي منه من ايدك، بيعمل حاجات كده من ايدك. والميه بيبقى حاجات مكلكعه كده ومحجره. وكمان ما بيرغيش، سبحان الله، بتطفي رغوه فيه. فاحنا ليه نحافظ على الحاجة، نحافظ على الحاجة في ظل الظروف اللي احنا فيها يا حبايب قلبي. نصيحة لكل بنت عروسة جميلة اللي في بداية حياتها. حبيبتي، وفري وحافظي على حاجتك. وما تهدروش في الحاجة يا جماعة، وما تهدروش فيها. لان يعني هنتحاسب على كده كمان، يعني هنتحاسب على كده. ويا رب يكون الفيديو بتاعي عجبكم النهارده. وما تنسوش بقى تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب والاشتراك في قناة منوعات ماما فوفا. وانتظروني في فيديو جديد ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.